Hi guys. ولك في حساسين. زلمة وامسك. ولك في حساسين. Yes خسونن بو خسونن. اسحاق ابو نجمه يرحب بكم. باليا. اوعى توقع. عشانك يا بابا، عشان الفيديو اوقع. طبعا انا كل درجه بنزلها الكاميرا بتهز هز. Hi. Peace guys. هذه هي حدود الجولان، حدود الجولان. اعطوني like جماعة. هون اسحاق like كلكم. احلى صوت. فتحت شوي قاعدين نتصور مع عبد المجيد بصورنا. لفوق لفوق يعني. قربنا مش هنبين. وين؟ كيف شجرة هاي؟ قمرين. قمرين.